السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيف منيرة. اليوم باش نوريكم طريقة تحضير شكشوكة البروكلو. هذه أكلة زمنية وصحية. ونبداو. أول حاجة ناخذ كروانة نحطوا فيها فنجان زيت زيتونة، نزيدوا عليها زوز بصلات مقصوصين كيما هكا بعد ما قشرناهم ونظفناهم. تو بعد ريج من زمان ملي قلينا البصلة نزيدوا عليها شطر حزمة سلق وشطر حزمة معدنوس مقصوصين جواد كيما هكا بعد ما غسلناهم وقطرناهم. وراهو بالنسبة لكمية السلق والمعدنوس، إذا كان حزمة معدنوس والسلق كبيرة حط شطر شطر، وإذا كان حزمة صغار حط حزمة كاملة. تو ننزلوا عليها شوية كيما هكا ونغطيوها حتى وين ترخ الخضرة. تو في نفس الوقت نمشيو ناخذ راس البروكلو نظفوه كيما هكا بعد ما غسلناه وقطرناه، حيدوا القلب نتاعو باللوطة. نبداو نقصوا بالمشموم بالمشموم، نحطوهم في كروانه شطرها بالماء باش يتصمتوا، باش تتنحك الصنيه نتاع البروكلو. وكالعادة كي تلقى مشموم كبير قصوا في اثنين. وتو كيف نكملوا نحطوا مغرفه صغيرة فلفل اكحل، مغرفه صغيرة ملح، ونزيدوا عليهم 3 ورقات رند. تو نحركهم شوية كيما هكا ونحطوهم على الغاز يتصمتوا. تو من بعد نمشيو نتفقدوا الخضرة نتاعنا، كي نلقاوها ذبالت ورخت كيما هكا نزيدوا عليها زوز كعبات بطاطا كيف كيف بعد ما غسلناهم وقشرناهم وخزناهم بالطريقة هذه، وصحفه فول منفخ ومقشر. كملوا نزيدوا عليهم مغرفه كبيرة كركم ومغرفه صغيرة فلفل اكحل. وبالنسبة للملح نحطوه من بعد باش البطاطا والفول ما يحنجرش، وماذا بيك يزيد شوية ماء على خاطر الفول والبطاطا يشرب. نحركوهم تو شوية كيما هكا ونغطيوهم ونخليه يطيب في عقلها. او بعد ريجين من زمان نزيدوا عليها مغرفه كبيرة طماطم معجونه، مغرفه كبيرة فلفل مرحي، نصبوا كاس ماء كبير كيما هكا باش نحلوا به الطماطم والفلفل، ونحركوهم كل مع بعضهم بالطريقة هذه. تو نغطيوها ونخليوها تطيب في عقلها، ونقعدوا كل درجين من زمان نتفقدوها ونحركوها شوية كيما هكا. ومن بعد نمشيو نتفقدوا البروكلو نتاعنا، كي نلقاو طاب كيما هكا نحطوه في القطار يستقطر. وبعد تقريبا في ساعة نمشيو نتفقدوا الشكشوكه نتاعنا، نلقاوها شربت شوية، نمرقوها كاس كبير ماء ونزيدوها مغرفه صغيرة ملح ونحركوها كل مع بعضها. ومن بعد نزيدو كل البروكلو نتاعنا اللي صمتناه. وعلى فكرة راني بدلت كروانه اكبر شوية باش كي نحط البروكلو ما يدقدقش، يتم هكاك مشامم مشامم كي تطلعوا في الصحن. وتو نغطيو عليه ونخليه يطيب مدة دريجين من زمان باش البروكلو يشرب الفحم تاعو. وتو اخر حاجة نفقروا عظمتين على حسب الرغبة، ولا ما يحبش العظم ما يحطش. وراي صدقني الشكشوكه هذه بنينه برشا، من ابن ما تاكل من الشكشوكه. وجربوها وقولوا لي، وتاكلوا بالشفاء ولهنا.